بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا النقل الحي وهذا النقل المباشر لوقائع وأحداث سادس أيام هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن 9 أشواط، هذا هو أولها يستعد للانطلاقة لسن الجذاع لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. مسافات هذا اليوم هي 6 كيلومترات، وجائزة هذا الشوط الأول الرئيسي سيارة تويوتا ستيشن جي اكس ار بانتظار الفائزة بالمركز الأول. جوائز هذا اليوم جوائز عينية، قيم سيارات رصدت للفائزين. برنامجنا المسائي هو الرموز الذهبية، والبداية في تمام الساعة 1:30 من ظهيرة هذا اليوم، إضافة إلى إقامة أشواط الجذاع هناك في ميدان البصير. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين في هذا البرنامج الحافل من سادس أيام مهرجان حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. هذا المهرجان الختام السنوي، أغلى المهرجانات الذي يقام في هذه الأيام المباركة. اليوم هو الخميس 4 من شهر إبريل لعام 2019 الموافق 28 من رجب لعام 1440 للهجرة. مشاهدينا الأعزاء، أول أشواطنا الصباحية يستعد للانطلاقة على الهواء مباشرة في هذه التغطية الإعلامية الواسعة وهذا النقل الحي وهذا النقل المباشر عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، تلفزيون قطر، موقع الأبرقة لسباقات الهجن، وسائل الإعلام في دولة قطر وفي دول مجلس التعاون الخليجي. يحظى هذا المهرجان بتغطية إعلامية واسعة. نرحب بالمشاهدين الكرام في كل مكان وبالمستمعين الأعزاء عبر أثير الراديو. ما هي إلا لحظات مشاهدينا الأعزاء وتعطى إشارة البدء والانطلاق لأول أشواطنا الصباحية القوية. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين. وتشارك في هذا الشوط 11 اسما حاضرا ومتواجدا في أول أشواط الفترة الصباحية، بينما أذكر السادة المتابعين بأن موعد أشواط الرموز الذهبية ستبدأ في تمام الساعة 1:30 من ظهر هذا اليوم. نتمنى التوفيق لكل المشاركين وطيب المتعة والمشاهدة للسادة المتابعين والمشاهدين بانتظار انطلاقة أول أشواطنا الصباحية. وهذا الشوط خاص بالكار، وينطلق مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم هذا الشوط. وأرحب بأخي وزميلي القادم من دولة الكويت الشقيقة عادل بن عزيز المطيري، فإليك الكلمة عادل. شكرا زميلي محمد بن بريك. بسم الله الرحمن الرحيم وعليه نستعين. مشاهدينا متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة. أعلنت انطلاقة أول الأشواط وتحدياتها ضمن فعاليات مهرجان سيدي صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه وابقاه ذخرا يا رب العالمين. هذه انطلاقة شوط الجذاع، شوط المنافسة، الشوط الأول من مسافة 6 كيلومترات. نتمنى لهذه الشعارات الحاضرة التوفيق والنجاح ومزيدا من التقدم لجميع الأخوة المشاركين في هذه المنافسة القوية في ميدان التحدي الذي يرحب بهذه الأصالة وعالم تراث سباقات الهجن العربية الأصيلة. المشاركة والمنافسة لهذه الشعارات التي تحضر وتتواجد وتثبت الوجود في هذا الانطلاق الصباحي الجميل. هناك المنافسة على مقدمة الشوط وأول المراكز
أول الحاضرات والمتواجدات الداودية لهجن الشحانية جابر سالم بن فاران المري يتقدم الحضور في المركز الأول في انطلاقة واندفاع الداودية على المركز الأول. يليها مباشرة صملة لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية يتابعها في عملية التضمير ومتابعة هذا الشعار. المركز الثالث عادات لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية يتابعها في عملية التضمير ومتابعة هذه الانطلاقة بين مارا بلشة على المركز الرابع لهجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي يتابعها في عملية التضمير ومتابعة هذا الشعار. خامس المراكز هناك اللي وصلت الجازي لهجن الشحانية سالم بن فاران المري من يتابع انطلاقة واندفاع الجازي على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز الأولى بوفائها وتمامها. أدعناها على حضراتكم ونعود وياكم إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى المتنافسين والحاضرين في هذا الشوط الأول شوط الجذاع. أيضا سيارة رصدت لصاحب المركز الأول في هذا الشوط، أيضا نيسان أو تويوتا ستيشن في أيضا المركز الأول في هذا الشوط. لكن هناك المتنافسين والحاضرين في هذا الشوط نتمنى لهم التوفيق والنجاح ومزيد من التقدم في هذا المهرجان السنوي لسباق الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه في ميدان التحدي بمنطقة الشحانية. هذه المنافسة، هذا الإبداع، هذا التميز للمشاركين الحاضرين لرياضة الهجن العربية الأصيلة، رياضة آبائنا وأجدادنا. لكن نعود إلى مقدمة الشوط. يا بلشتكم من بلشة غيرت على مقدمة الشوط، انطلقت مباشرة هجن الغرافة حاضرة بأدائها وتميزها مع المركز الأول سعيد بن راشد الزعبي يتابعها في عملية التضمير، ولكن ينخطف الآن المركز الأول. هناك الجازي لهجن الشحانية سالم بن فاران المري يتابعها في عملية التضمير ومتابعة هذا الشعار على مقدمة الشوط. هناك هجن الغرافة مع بلشة مع المركز الأول سعيد بن راشد الزعبي يتابعها في عملية التضمير ومتابعة هذا الشعار. عادات مع المركز الثالث لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية يتابعها في عملية التضمير ومتابعة هذا الشعار. لكن المركز الرابع الداودية هجن الشحانية جابر سالم بن فاران المري من يتابع هذه الانطلاقة على موقع المركز الرابع. أيضا صملة مع المركز الخامس هجن الشحانية محمد بن خالد العطية يتابع أيضا صملة على المركز الخامس في هذا التحدي وفي هذا التميز الجميل الصباحي. هذه الخمس المراكز الأولى، نداءنا الثاني للأسماء الحاضرة مع الخمس المراكز الأولى. ولكن نعود إلى مقدمة الشوط، إلى الجازي مع المركز الأول. الجازي هي من تقود المشاركين بانطلاقتها وسيطرتها على مجريات الشوط. الجازي لهجن الشحانية جابر أو سالم بن فاران المري يتابعها في عملية التضمير الذهبي من يتابع انطلاقة واندفاع. هذه الجازي على المركز الأول منطلقة ومسيطرة على المركز الأول، محافظة على صدارتها وتألقها في هذا الشوط. في المركز الأول الكيلوين متر الأخيرة المتبقية على نهاية الشوط، ولا زالت الجازي مع المركز الأول. الجازي لهجن الشحانية حاضرة بأدائها على مقدمة الشوط على المركز الأول. ولكن بلشة مع المركز الثاني
لهجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي يتواجد بشعار أيضا هجن الغرافة على المركز الأول على موقع المركز الثاني، ومرافقة للمركز الأول في هذه اللحظات هناك عادات مع المركز الثالث هجن الشحانية محمد بن خالد العطية من يتابعها أيضا في عملية التضمير. المركز الرابع الداودية هجن الشحانية أيضا جابر سالم بن فاران المري، ولكن الصمود هذه الصمود وصلت اللحوق مع المركز الثالث الآن. هذه الصمود لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية من يتابعها في عملية التضمير، وتصل صملة في صلب المنافسة، صملة أيضا لهجن الشحانية في هذه الانطلاقة وبهذه التحديات. أوه يا سلام يا سلام يا سلام، هذه هجن الشحانية مع انطلاقة الجازي، لكن يا بلشة ثم بلشة مع المركز الثاني في رصيدها سيارتين. الله، في مهرجان المؤسس رصيدها سيارتين، وفي المهرجان الأمير الوالد يا سلام أحد الأسماء القوية. يا هل ترى تسبب الهاتريك وتحصل على السيارة الثالثة في مهرجان الأمير حفظه الله ورعاه. هذه بلشة وانطلقت بلشة، الله الله الله، هذه انطلاقة بلشة واندفاعتها، سيارة في المؤسس والسيارة في المهرجان الأمير الوالد، والسيارة يا هل تضيف السيارة الثالثة رصيدها. يلا يا الزعبي يلا، انطلقت بلشة أيضا بلشة مع المركز الأول. هناك سعيد بن راشد الزعبي تابعها في عملية التضمير، الشعار الغرفاوي. انطلقت هجن الغرافة، مشكور يا كمبيوتر الشحانية البرتو. يا سلام وتحية، تهانينا لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل بن ثاني الثاني على فوزي بلشة. جود مورنينج يا الزعبي، جود مورنينج. انطلاقة بلشة أبلشت الجميع، السيارة الثالثة في رصيدها. تهانينا لهجن الشحانية على فوز بالهجن الغرافة في المركز الأول، وتهانينا سعيد بن راشد الزعبي. المركز الثاني كان من نصيب عادات لهجن الشحانية. المركز الثالث هناك أيضا الداودي لهجن الشحانية المركز الرابع، وكان من نصيب الجازي لهجن الشحانية المركز الخامس. أيضا الصمود لهجن الشحانية في هذه اللحظات حصلت على خامس المراكز. تهانينا مشاهدينا الأعزاء لهجن الغرافة، تهانينا لسعيد بن راشد الزعبي، كان متابعا لبلشة التي أبلشت المشاركين في هذا الشوط وحققت الإنجاز الصباحي. تهانينا وألف مبروك لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل بن ثاني الثاني، أيضا متابعا ومالكا لهذا الشعار في إنجاز بلشة مع الشوط الأول، وبالفعل هي التي حققت هذا الإنجاز الصباحي مع انطلاقتها من بداية هذا الانطلاق، وهي مرافقة للمتنافسين، والآن تحقق هذا أيضا الناموس الجميل الصباحي. توقيت بلشة 9 دقائق 3 ثواني جزئين من الثانية. تهانينا وألف مبروك لهجن الغرافة من حققت هذا الإنجاز. تهانينا لسعيد بن راشد الزعبي متابعا ومرافقا أيضا لهذا الشعار. المركز الثاني وكان من نصيب عادات، توقيتها الزمني 9 دقائق 9 ثواني 4 أجزاء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية وكان متابعها محمد بن خالد العطية. أما المركز الثالث وتوقيتها الزمني 9 دقائق 11 ثانية جزء يتيم من الثانية. تهانينا أيضا بوصولي وأيضا هجن الشحانية مع الداودية جابر سالم بن فران المري كان متابعا لهذه الانطلاقة ولهذا الحدث. إذا الإنجاز والناموس يذهب إلى هجن الغرافة مع فوزي بلشة ومتابعة سعيد بن راشد الزعبي الذي كان يتابع هذا الشعار المتميز الصباحي. تهانينا وناموس. بسم الله نبدأ، بسم الله نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. نرحب بكم أجمعين في صباح يوم الخميس في يومنا الرابع من شهر إبريل
لعام 1000 أو 2019 للميلاد، مع تحديات ومنافسات وانطلاقات هذه المسيرة الحافلة بالإنجازات، مع منافسات سن الإجذاع في يومنا السادس من عمر أيام هذا المهرجان المقام على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد الثاني أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع مسيرة سن الإجذاع، مع مسيرة وتحديات فئة الإمتاع ومنافسات 6 كيلومترات، مسيرة حافلة بالإنجازات بتحديات هذه الشعارات، شعارات الشيوخ والسعادة الحاضرة مع منافسات هذا اليوم. لنبدأ مع مسيرة شوطنا الأول المخصص لفئة القعدان، ومسيرة هذه الأسماء المنطلقة الباحثة عن اختطاف سيارة هذا الشوط تويوتا ستيشن جي اكس، هي الجائزة المقدمة من اللجنة المنظمة. ومن يفوز معنا بأول المراكز، كما نهني هجن الغرافة وعشاقي هجن الغرافة الذين حضروا وقدموا لنا بلشة في شوطنا الأول، والثاني لسعيد بن راشد الزعبي من رافقك مضمرا وقدم بلشة لجماهير خاطفة أول أشواط هذا الصباح. لنبدأ مع مسيرة المركز الأول وانطلاقة هذا الشوط وأول المراكز القادم. تعود الملكية لدى الشحانية، التضمير عند سالم بفران المري من يقدم لنا القادم بقدومه الميمون، بحضوره مع البداية، بتميز مع الريادة، يحمل لنا هذه الانطلاقة الجميلة. المركز الثاني، الله يا ضيف على النداء، يحضر مع المركز الثاني، يحضر بحضور شعار الشحانية برفقة المشاكب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا الضيف على المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد وقاد من حضر وتقدم ليشعل الفتيلة وأيضا وقود هذا الشوط بانطلاقة مع المركز الثالث. تعود الملكية لهجن الشحانية، التضمير عند محمد بن خالد العطية من يقدم ضيف ويقدم وقاد على المركز الثاني والثالث. المركز الرابع وتابع القادم اسمه القادم، يحمل لنا أيضا شعار سعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، حسين بن محمد بن سفران من يتابعه بعملية التضمير. المركز الخامس مهاجر لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز الثاني، عبد الرحمن بن سالم الكبيسي من يتابع بعملية التضمير، ولكن ينخطف المركز الخامس من قبل عنتاب. تعود ملكية الشحانية، التضمير عند محمد بن خالد العطية، وصل الإسناد من قبل عنتاب الحاضر والمتواجد والمتسلل المركز الرابع لياتي على المركز الخامس بهذه اللحظات مهاجر لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز الثاني، وبرفقة المضمر عبد الرحمن بن سالم بن خليفة الكبيسي. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى الحاضرة شوطنا الأول، مع منافسات وتحديات هذه الفئة العمرية، مع حضور القعدان الحاضرة والمسيطرة بهذا الرقص الجميل على أرضية ميدان التحدي. أي تحدي هذا من قبل الأسماء القوية المشاركة، أسماء متواجدة حاضرة بسجلاتها، حاضرة بإنجازاتها، حاضرة بصولاتها وبطولاتها. لنعود إلى المركز الأول مع انتصاف المسافة، انقضت 3 كيلومترات وتبقت مثلها بالتحديات. لنبدأ بطي السجلات 3 كيلومترات الأولى، ونبدأ بفتح سجلات جديدة للمنافسة أيضا التحديات وللقوة والابداعات. أول المراكز، أول المنطلقين الذي يقود زمام الأمور القادم مع المركز الأول هجن الشحانية من تمتلك القادم، التضمير عند سالم بن فاران المري، يتابع الذهبي، يقدم لنا الذهبي انطلاقة البداية. المركز الثاني حضور وتواجد ضيف هجن الشحانية من تمتلك ضيف، التضمير
عند محمد بن خالد العطية من يتابع بعملية التضمير. المركز الثالث التواجد من وقاد، تعود ملكية للهجن الشحانية. تضمير عند محمد بن خالد العطية، لكن من الجانب الأيمن بدأ يتسلل حامل الرقم 4 مهاجر، بدأ يتقدم ويعزم بالمهاجرة نحو المراكز المتقدمة. يحمل لنا شعار سعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز الثاني عبد الرحمن بن سالم الكبيسي من يتابع بعملية التضمير ليأتي على المركز الثالث وقاد. تعود ملكية للهجن الشحانية. التضمير عند المشاغب محمد بن خالد العطية، خامس المراكز وخامس الأسماء. التواجد حفلنا الكريم من قبل عنتاب. تعود ملكية للهجن الشحانية. التضمير عند محمد بن خالد العطية. هذه الأسماء الحاضرة، لم يتجدد أي جديد من قدوم الأسماء، من تسلل الأسماء، من حضور النوعيات الجميلة، ولكننا نكتفي بهذه النوعيات الغديرة بتقديم الانطلاقات المثيرة، بتقديم الانطلاقات العجيبة على أرضية هذا الميدان. إلى البداية نعود، إلى المقدمة نسير، إلى أول المراكز نبدأ تعليقنا الثالث والنداء الثالث للأسماء الخمسة الأولى. ما زال القادم، ما زال القادم يقدم لنا انطلاقه المثير، يقدم لنا عروضه المميزة، ويقدم لنا شعار هجن الشحانية، الشعار الأدعم الحاضر على ظهر القادم. ومن يقدم لنا القادم الذهبي سالم بن فاران المري، من يتواجد مقدما لنا مسيرة البداية مع أول المراكز. المركز الثاني وقاد، وقاد لابد أن يتواجد هذا البطل بالتحديات على المركز الثاني، لابد أن يكون له البصمة والوجود باختطاف منافسة قوية في هذا الشوط. تعود ملكية وقاد لهجن الشحانية. التضمير عند محمد بن خالد العطية. المركز الثالث التواجد من ضيف على المركز الثالث هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. بدأ الرقص، بدأ الإقلاع مع لافتة الكيلومتر الأخير. البداية والمقدمة. القادم وقاد، وقاد القادم هجن الشحانية، باختلاف المضمرين، باختلاف الفطاحلة الذهبي والمشاكب. المشاكب بدأ يشاكب في هذا الشوط، يقدم لنا انطلاق وقاد على المركز الثاني، وهنالك قدوم عنتاب واصل بهذه اللحظات. هجن الشحانية تقدم لنا جديدة من الأسماء القوية مع منافسات السن الإجلاء في شوطنا الأول في تواصل هذه الانطلاقة. ولكن من يختطف المركز الأول، من يختطف البداية؟ وقاد منذ البداية، منذ الانطلاق يحضر في هذه الانطلاقات، يحضر في منافسات وتحديات أول المراكز. صاحب هذا الشوط وقاد في سباقنا الماضي يحضر في هذه الانطلاقات ليكرر الإنجاز ويختطف السيارة الثانية بل الثالثة والرابعة في رصيده وإنجازاته وتحدياته وصولاته الماضية والحاضرة. نهنئ هجن الشحانية والتالي لسالم بن فاران المري الذهبي من قدم لنا القادم منذ البداية حتى خط النهاية، هو المسيطر على المركز الأول. المركز الثاني كان الوصول من قبل عنتاب لهجن الشحانية مع المشاغب. المركز الثالث وصل وقاد أيضا لهجن الشحانية. المركز الرابع كان الوصول من قبل ضيف أيضا حامل لشعار هجن الشحانية. المركز الخامس كان الوصول من جلاد لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني، وبمعيته بن برقان في عملية التضمير. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء، حفلنا الكريم، تابعنا المنافسة التي حضرت والمنافسة التي تواجدت في انطلاقة هذا الشوط، ولكن كان الحضور للقادم من قدم إلى النداء منذ البداية، وكان متواجدا على أول المراكز وخاطفا لناموس هذا الشوط الثاني والتبريكات. نزف ولهجن الشحانية على هذا الفوز المستحق ولحظة وصول خط النهاية، معلن الفوز والناموس بتوقيت زمني وغدرة 9 دقائق 3 ثواني 3 أجزاء من الثانية. نهنئ هجن الشحانية والثاني لسالم بن فاران المري من قدم لنا الذهبي القادم من خطف نقطة في هذا الشوط. المركز الثاني كان الوصول من قبل عنتاب 9 دقائق 9 ثواني من الثانية.
الثاني التبريك على الهجنة الشحانية، والثاني محمد بن خالد العطية المركز الثالث. كان الوصول من قبل وقاد 9 دقائق 9 ثواني. 6 أجزاء من الثانية، الثاني التبريك على الهجنة الشحانية والثانية لمحمد بن خالد العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم جميعا أعزائي المشاهدين بكل خير. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذا اليوم الخميس 4 من شهر إبريل لعام 2019 للميلاد، حيث نستكمل فعالية هذا المهرجان الختامي السنوي الكبير على شرف سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله. هنا هذا السباق يقام على أرضية ميدان الشحانية بدولة قطر، يومنا السادس على التوالي. تستكمل هذه الفعالية بهذا اليوم، يوم خصص لمنافسة سن الإذاع لأصحاب السمو والسعادة الشيوخ. أعلنت قبل قليل انطلاقة شوطنا الثالث بمجموعة الأشواط بالفترة الصباحية، شوط خصص أيضا له سيارة نيسان بترول ستيشن للفايز بالمركز الأول. شعارات أصحاب السمو والسعادة الشيوخ تنطلق تتنافس فيما بينها من أجل الحصول على السيارة والنقطة الذهبية من هذا المحفل التراثي الكبير الذي يحضر به جماهير الأصالة والتراث لمتابعة هذه الفعاليات الجميلة، لمتابعة هذه الانطلاقات المميزة. أذهب مباشرة لنتعرف على مجريات الشوط وتفاصيل رحلتنا المقررة لهذا السن، وهنا 6 كيلومترات. سمحة تتقدم أو بنت العنود لهجنة الغرافة مع المضمر سالم بن عامر المدهوشي، يقدم بنت العنود على المركز الأول. المركز الثاني اليكة لهجنة الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري، مقدم هذا الاسم المنطلق على المركز الثاني. المركز الثالث لهجنة الشحانية مع محمد بن خالد العطية، متابعة لها بعملية التضمير. بينما المركز الرابع بروق الهجنة الشحانية مع المضمر جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الخامس تتواجد سمحة لهجنة الشحانية مع المضمر محمد بن خالد العطية. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز الأولى المتقدمة والمنطلقة بمسار وتحديات شوطنا الثالث بمجموعة الأشواط بالفترة الصباحية، شوطا لا يقل أهمية عن الأشواط السابقة، حاملا معه هذه الأسماء، هذه النوعيات الجميلة التي تحمل هذه الشعارات المميزة، شعارات أصحاب السمو والشيوخ. إذن هذه بنت العنود ما زالت تتمسك بموقع البداية، تتمسك بموقع الصدارة لهجنة الغرافة مع المضمر سالم بن عامر المدهوشي، ولكن من الجانب الآخر تقدمت سمحة في هذه اللحظة لهجنة الشحانية مع المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يقدم سمحة التي تنضم بدورها لمنافسة بنت العنود على موقع البداية. بينما بنت العنود في المركز الثاني هجنة الغرافة يتابعها سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. المركز الثالث أيضا لهجنة الشحانية مع المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يقدم هذه الأسماء، هذه النوعيات الجميلة. المركز الرابع بروق هجنة الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران المري. والمركز الخامس عهد هجنة الشحانية، متابعا أيضا جابر بن سالم بن جابر بن فاران المري. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز الأولى المتقدمة والمنطلقة بمسار وتحديات شوطنا الثالث، هذا الشوط القوي الذي يحمل هذه النخبة، هذه الأسماء التي تحمل هذه الشعارات الجميلة. بنت العنود تعود إلى موقع البداية من جديد، بنت العنود بدأت تتقدم هذه الأسماء حاملة لشعار هجنة الغرافة، متابعة المدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي، متابعة لانطلاقة بنت العنود التي تتصدر هذه الأسماء. أمغيضة في المركز الثاني، أمغيضة لهجنة الشحانية، متابعة لها محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يتابع أمغيضة التي تنطلق إلى مستوى جميل إلى المستوى الثاني. سمحة في المركز الثالث أيضا حاملة لشعار هجنة الشحانية مع المضمر ذاته محمد بن خالد بن عبد الله العطية، ولكن بن فاران يقدم بروق على المستوى الرابع مع هجنة الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. والمركز الخامس الوجود أيضا من هذه الأسماء انطلقت وتقدمت في هذه اللحظة ترانيم هجنة الشقب جاء سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري بأول نداء لها من خلال هذا المسار، مع انتصاف مسافة السباق، مع انتصاف مسافة
بداية هذا الشوط قطعنا ال3 كيلومترات الأولى، دخلنا بال3 كيلومترات الأخيرة، المسافة الكفيلة بظهور الأسماء المتأخرة باللحاق بالمجموعة الأولى التي أشاهد مغيضة غيرت مجريات الأمور. مغيضة بدأت تتولى مسؤولية القيادة، مغيضة بدأت تتقدم هذه المجموعة المميزة بشوطنا الثالث بالفترة الصباحية. مغيضة حاملة لشعار مؤسسة هجن الشحانية، مضمر المتابع محمد بن خالد بن عبد الله العطية، من يقدم أيضا سمحة على المستوى الثاني بهذه اللحظة، سمحة لهجن الشحانية، متابعة المضمر أيضا محمد بن خالد العطية بموقعين مميزين، المستوى الأول والمستوى الثاني. مغيضة وسمحة بنفس الشعار وذاته لنفس المؤسسة والمضمر، بينما هجن الغرافة يقدم بنت العنود على المركز الثالث، متابعة المدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي، بينما المركز الرابع الوجود من بروق مع هجن الشحانية يتابع متابعة لها جابر بن سالم بن فاران المري. ما شاء الله يا اسطنبول انطلقت بهذه اللحظة، غيرت إلى مستوى جميل، تنتقل من موقع إلى أفضل. ها هي الآن من الخامس إلى الرابع إلى الثالث مع هجن الشحانية. محمد بن خالد العطية من يشكل لنا ثلاثية جميلة مع مغيضة وسمحة واسطنبول على المركز الثالث في هذه اللحظة، بينما بنت العنود في المركز الرابع. هجن الغرافة أيضا يتابعها سالم بن عامر المدهوشي، قادمة في هذه اللحظة اليكة مع هجن الشقب سالم بن جابر اليربوعي المري. هذه الخماسية الأولى، لكن هناك سمحة ومغيضة بتبادل سريع للموقع الأول. ها هي سمحة من غيرت في هذه اللحظة، هذه هي سمحة من غيرت إلى موقع البداية، إلى موقع الصدارة. سمحة لهجن الشحانية يتابعها محمد بن خالد بن عبد الله العطية، مقدما لنا هذه الأسماء، مقدما لنا هذه النوعيات الجميلة المميزة التي تأهلها للفوز، التي تأهلها للانتصار بنقطة شوطنا الثالث بهذا المسار. إذا مغيضة أيضا تتواجد على المستوى الثاني بهذه اللحظة، مغيضة حاملة لشعار مؤسسة هجن الشحانية، أيضا متابع محمد بن خالد العطية. اسطنبول في المركز الثالث مع هجن الشحانية ومحمد بن خالد العطية، بينما وصلت اليكة مع هجن الشقب تتواجد على المركز الرابع سالم بن جابر من محسن الجربوعي المري. موقعها جميل، بدأت تقترب من المجموعة الثلاثية لتغيير مسار الشوط. وصلت في هذه اللحظة وزن مع هجن الشحانية، سالم بن فاران المري ينطلق مع وزن، تتقدم بدورها بأول نداء لها إلى المستوى الخامس بهذه اللحظة. لكن هناك سمحة هي المفتتحة لأبواب الكيلو الأخير، هي المدشرة لأمتار الكيلو المثير، كيلو إصدار الأوامر والتعليمات، كيلو التغييرات، كيلو التعليمات. هذه سمحة انطلقت بموقع البداية، سمحة انطلقت بموقع الصدارة لهجن الشحانية، متابعة لها محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بدأت تطوي صفحات الكيلو الأخير، بدأت تطوي أمتار الكيلو الأخير للوصول لنهاية المسار، للوصول إلى السيارة، للوصول إلى النقطة الثمينة. هذه سمحة لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية، ويقدم لنا اسطنبول التي تقدمت بدورها إلى المستوى الثاني تعزيزا لوجود سمحة على المركز الأول. اسطنبول أيضا لهجن الشحانية، متابعة محمد بن خالد العطية، بينما وصلت في هذه اللحظة وانطلقت وزن مع هجن الشحانية سالم بن فاران المري، متابعا لها هذه الثلاثية الأولى. لكن سمحة وبدون أي أوامر ولا تعليمات، سمحة تنطلق بموقع البداية مع 300 متر الأخيرة، وعصاتها في بطانها، لكن أصدرت عليها التعليمات عندما حس بخطورة الأسماء القادمة. سمحة تهانينا لمؤسسة هجن الشحانية على هذا التفوق، على هذا التقدم، على هذا الانتصار. هذه لحظة وصول سمحة معلنة الفوز، معلنة الانتصار بشوطنا الثالث، مهدية مؤسسة هجن الشحانية هذه النقطة والمضمر المتابع محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه لحظة الوصول، بينما اسطنبول من جاءت ثانيا لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية، بينما المركز الثالث اليكة لهجن الشقب مع سالم بن جابر محسن الجربوعي المري. والمركز الرابع المركز الخامس مغيضة هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية، والمركز الخامس. إذن هذه الخمس المراكز الأولى المتقدمة بهذا الشوط. تهانينا
تهانينا والناموس لهجن الشحانية بمناسبة فوز سمحة بشوطنا الثالث، مهدية المؤسسة هجن الشحانية هذا الفوز وهذا الانتصار، والمضمر محمد بن خالد العطية، وأيضا مسجلة أفضل تقييم لحد الآن بالفترة الصباحية 8 دقائق 59 ثانية بدون أي أجزاء. بينما المركز الثاني جاءت أيضا اسطنبول مع هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية 9 دقائق وثانية و7 أجزاء من الثانية. والمركز الثالث الوصول أيضا من اليكة هجن الشقب مع سالم بن جابر محسن الجربوعي المرة 9 دقائق ثانيتين 5 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الأخوة الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق شوطنا الرابع والمخصص للجذاع القعدان من ضمن الأشواط المفتوحة في هذه الأشواط الصباحية. نتابع وإياكم هذه الانطلاقة والاندفاع هنا في هذه اللحظات والمراكز الأولى المتقدمة. نتابع هناك المركز الأول الصدارة مع سلهود لهجن الشحانية، والذهبي سالم بن فاران المري من يرافقه هنا في عملية التضمير. بينما المركز الثاني ومن يصنع على المركز الثاني اللي هو برزان لهجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية في عملية التضمير أيضا من يرافقه هنا. بينما المركز الثالث نتابع هنا القدوم وأيضا الوصول من عساف لهجن المرخية، وسعيد بن محمد بن هادي الجربوعي من يضمر هنا في هذه اللحظات مع أيضا مع عساف اللي على المركز الثالث. وانطلق ومندفع في هذه اللحظات مع هذا الشوط والانطلاق. نتابع هناك المراكز الأخرى أيضا مع المركز الرابع هناك من يصن في هذه اللحظات، والوصول مع قالط لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. هنا من يتابع قالط اللي على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا المركز الخامس ومن يصن على خامس المراكز اللي هو معدي لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، وايضا حسين بن محمد بن سفران المري ايضا هنا في هذه اللحظات منطلق مع المركز الخامس. وهذا الاداء والانطلاق نتابع واياكم هذه الخمس المراكز الاولى، ونعود الى المقدمه والى التغيير اللي جرى وطرى مع الصداره ومع ايضا انطلاقه برزان اللي انتقل نقله ممتازه هنا في هذه اللحظات، واندفع الى مقدمه الشوط وغير المقدمه مع برزان لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه هنا في هذه اللحظات من يتابع. بينما ايضا هنا الوصول والقدوم في هذه اللحظات والانطلاق مع سلهود لهجن الشحانيه والذهبي سالم بن فاران من يرافق في عمليه التضمير. هنا الذهبي على المركز الاول غير الان واستعاد حقوقه في هذه اللحظات. بينما ارى عساف اللي قادم على المركز الثاني يغير على المركز الثاني لهجن المرقيه، وسعيد بن محمد بن هادي الدهن ايضا على المركز ايضا في عمليه التضمير. هنا نتابع في هذه اللحظات منطلق ومندفع في هذا الاداء. بينما المركز الرابع والوصول في هذه اللحظات من قالط لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه من ايضا يضمر. بينما المركز الخامس هنا وصول اسم جديد يتدخل في هذه اللحظات منصف لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه من يتابع ويرافقه. هناك جائزه ايضا لهذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب للفائز بالمركز الاول. نتابع واياكم هذه اللحظات والانطلاق والاندفاع في هذا الشوط. إذا نعود هناك إلى التسلل في هذه اللحظات مع المقدمة ومع عساف بدأ يتسلل إلى المقدمة وإلى الصدارة هنا في هذه اللحظات لهجن المرخية وسعيد بن محمد بن هادي الجربوعي من يضمر في هذه اللحظات مع هجن المرخية. وهذا الأداء والتميز في هذه اللحظات والانطلاق. بينما المركز الثاني نتابع قالط بدأ أيضا قالط بالتقدم في هذه اللحظات، بدأ بالانطلاق بدأ بالاندفاع مع انتصاف المسافة هنا في هذه اللحظات بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يرافقه في عملية التضمير. بينما أرى هناك من الجانب الأيمن برزان لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يرافق أيضا هنا
هنا نتابع في هذه اللحظات سمين عند المشاغب هنا في المقدمة، بينما نتابع المركز الرابع في هذه اللحظات سلهود لهجن الشحانية، والذهبي سالم بن فاران المري في هذه اللحظات هنا، بينما المركز الرابع أيضا غير على المركز الرابع في هذه اللحظات وانطلق بدوره. هنا نتابع منصف لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، بينما المركز الخامس أول نداء أيضا لصاحب المركز الخامس ومن يصلنا هنا الخروف لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني، ويضمر عبد الرحمن بن سالم بن خليفة الكبيسي أيضا في عملية التضمير. ولكن شوفوا اللي مر مرور الكرام هنا في هذه اللحظات بسعيد لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري اللي قادم مع المركز الرابع. هنا نتابع في هذا الأداء والتقدم من مركز إلى مركز إلى المركز الرابع. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام في هذا الأداء والانطلاق مع سعيد اللي على المركز الرابع، ومنطلق انطلاقة قوية هنا في هذا الاندفاع. ولكننا بنعود إلى مقدمة الشوط وإلى الصدارة وإلى عساف لهجن المرخية أيضا متواجد مع المركز الأول، بدأ ينطلق بدأ يندفع مع الواحة الكيلوين الباقية، أيضا هنا الكيلوين متر المتبقية من عمر هذا الشوط، وأيضا على الكلوزر البيك اب. يا سلام في هذا الأداء، ولكن عساف، ولكن الله يا ام سعيد بدأ يتسلل، بدأ يغير، بدأ ينطلق إلى المقدمة، بدأ يندفع. ما شاء الله على هذا الأداء مع هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. يا سلام يا عليك يا الشبل، 10 على 10 يا الشبل على هذا المستوى وهذا الأداء في المقدمة وفي الصدارة. نتابع مع بوابة 1500 متر الأخيرة، ينطلق انطلاقة الكبار. هنا أيضا مسعيد على المقدمة وعلى الصدارة بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما المركز الثاني في هذه اللحظات عساف لهجن المرخية وسعيد محمد الدهن أيضا من يتابع في عملية التضمير، بينما المركز الثالث نتابع هنا قالط على المركز الثالث لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، بينما أرى هنا في هذه اللحظات من السالمي قادم في هذه اللحظات لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يتابع في هذه اللحظات، بينما المركز الخامس هنا أول ندى أيضا لصاحب المركز الخامس ملفت لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الخامس في هذه اللحظات. ومع هذا الأداء نتابع هنا في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع، ولكن بنعود إلى المقدمة، بنعود إلى الصدارة إلى مساعيد اللي على المركز الأول ومع المقدمة وأيضا 900 متر الأخيرة، ومساعيد على المركز الأول منطلق ومندفع في المقدمة ومع الأداء والتميز بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يرافقه من يتابعه في هذه اللحظات، بينما المركز الثاني وصل في هذه اللحظات السالمي لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. عساف قادم غير على المركز الثاني في هذه اللحظات لهجن المرخية، عساف هنا في هذه اللحظات لسعيد بن محمد بن هادي الدهن أيضا هنا في هذه اللحظات مع انطلاقته هنا في هذا الأداء، ولكن الله مساعيد على المقدمة. هنا أيضا عساف قادم على المركز الثاني، ولكن مساعيد لهجن الشحانية، عساف لهجن المرخية. الله يا سلام، عساف غير على المقدمة، غير على الصدارة، غير على المركز الأول. الله يا عساف، سلام يا هجن المرخية، سلام يا هجن المرخية على هذا الأداء، ومشكور يا سعيد بن محمد بن هادي يدهن يا الجربوعي على هذا المستوى وهذا الأداء. سلام وتحية واحترام هنا اللي أيضا لمالك عساف، أيضا هنا هجن المرخية من تمتلك عساف تهانينا، والناموس تهانينا أيضا لمضمره سعيد بن محمد بن هادي الجربوعي على هذا الفوز واختطاف سيارة هذا الشوط، تهانينا. والناموس المركز الثاني وصل السالمي لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث اللي هم سعيد لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الرابع ملفت لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران. المركز الخامس وصل مقدام لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، وأيضا مضمره محسن بن علي بن مبارك الفراج. شاهدنا هذا الشوط، شاهدنا انطلاقة عساف إلى خط النهاية معلن الفوز، والناموس
تهانينا والناموس على هذا الانطلاق وهذا الفوز المستحق. عساف توقيت الزمن 9 دقائق 4 ثواني جزئين من الثانية. تهانينا والناموس بهجن المرخية، والتهنئة موصولة لسعيد بن محمد بن هادي الجربوعي على هذا الفوز. بينما وصل على المركز الثاني هنا اللي هو السالمي، من وصل على المركز الثاني توقيت الزمن 9 دقائق 7 ثواني جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصل لسعيد توقيت الزمن 9 دقائق 8 ثواني بدون أجزاء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية، والثانية موصولة للشبل جابر بن سالم بن فهران المري. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله نستعين، ومنك يا ربنا دائما طلب السداد والتيسير والنجاح، إنك على كل شيء قدير. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعينا هذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد، رياضة الحاضر والماضي، الرياضة التي ازدهرت بعطاء شيوخنا الكرام الذين يدعمون هذه الرياضة، رياضة آبائنا وأجدادنا، مع انطلاقة هذا الشوط وتحديات شوطنا الخامس في مهرجان سيف أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل شر ومكروه يا رب العالمين. تنطلق هذه الشعارات، شعارات أصحاب السمو والسعادة التي تنطلق من أجل التنافس مع هذا التحدي الكبير. ننطلق مع المركز الأول مباشرة، نرى ونتعرف على مقدمة الشوط. هنالك قوافي متواجدة على المركز الأول تتقدم في هذه اللحظات لهجن الشحانية، وهنالك المشاغب محمد بن خالد العطية الذي يقدمها على المركز الأول بتحدياتها وانطلاقتها. نقلتنا إلى ثاني المراكز، نتعرف على من تتواجد في ثاني المراكز. هنالك شوشرة في هذه اللحظات على ثاني المراكز، الملكية لهجن الشحانية وعملية التضمير لدى الذهبي سالم بن فاران المري الذي يتواجد بصحبة شوشرة على ثاني المراكز. نقلتنا إلى ثالث المراكز، ومن تتواجد في هذه اللحظات هنالك اعتماد على ثالث المراكز تنطلق، والملكية لهجن الشحانية وعملية التضمير لدى الشبل جابر بن سالم بن فاران المري المتواجد مع انطلاقة هذا الشعار وتحدياته. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى رابع الأسماء ومن الواصلة في هذه اللحظات. هنالك هقوة المتواجدة لهجن الشحانية، وهنالك الشبل جابر بن سالم بن فاران المري المتواجد في هذا الانطلاق الكبير وفي هذا التحدي المثير. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى خامس الأسماء، فهنالك غصون متواجدة ومنطلقة على خامس المراكز، وهنالك الملكية لهجن الشحانية وعملية التضمير لدى المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. مشاهدينا الكرام، ها هي الخمسة المراكز الأولى في أول جولة تعريفية دعناها على مسامعكم بالوفاء والتمام. نعود مباشرة مع المركز الأول، نعود مع مقدمة الشوط. بدأ الذهبي بشوشرة هنالك مع شوشرة كأحد أول أساليب الضغط هنالك مع المراكز المتقدمة، فإن شوشرة تقدمها يشوشر على جميع المتنافسات والمنطلقات. نراها على المركز الأول بتحديات هذا الشعار المتواجد، شعار هجن الشحانية، وهنالك الذهبي بخبرة السنين الطوال متواجد على المركز الأول برفقة شوشرة وانطلاقتها. هنالك سالم بن فاران المري المتواجد والمنطلق بصحبة شوشرة، ولكن المشاغب متواجد في هذه اللحظات محمد بن خالد العطية في عملية تضمير. هنالك قوافي على المركز الأول تنطلق انطلاق على المركز الثاني، نعم، مع تحديات وانطلاقة هجن الشحانية، وهنالك المشاغب محمد بن خالد العطية. ثالث المراكز في هذه اللحظات هنالك الانطلاق والتحدي مع هقوة المتواجدة لهجن
لهجن الشحانية، وهنالك الشبل جابر بن سالم بن فاران المري متواجد ومنطلق كذلك في عملية التضمير والمتابعة لانطلاقة هقوة المتواجدة والمنطلقة على ثالث المراكز، ولكن رابع الأسماء ومن القادمة في هذه اللحظات والمنطلقة هنالك مع هذا التحدي هنالك غصون أو من تتواجد نبضة وصلت في هذه اللحظات لهجن الشحانية، وهنالك المشاغب محمد بن خالد العطية قادم بتحدياته وانطلاقته مع تحديات نبضة المتقدمة في ثالث أو رابع المراكز. خامس المراكز هنالك التحدي مع غصون لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. ما شاء الله تبارك الرحمن، أسماء جذابة يا المشاغب، أسماء رنانة في هذا التحدي، في هذا الانطلاق، في هذه المنافسة الكبيرة مع هذا التحدي الكبير. نعود مشاهدينا الكرام مع ثنائية المقدمة مع من يتواجدون هنالك على المركز الأول والثاني. هنالك مناورات مع المركز الأول والثاني، الذهبي متواجد هنالك مع تحديات وانطلاقة شوشرة ملكيتها لهجن الشحانية. هنالك التحدي كذلك مع ثاني المراكز بانطلاقة قوافي المتواجد لهجن الشحانية، وهنالك المشاغب محمد بن خالد العطية، وهنالك الانضمام مع الشبل القادم بكل قوة مع تحديات هجن الشحانية، وهنالك هقوة القادمة بهقاوي الشبل المتواجد والمنطلق برفقة هقوة على ثالث المراكز. أما رابع الأسماء فهنالك نبضة قادمة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية مع تحدياته وانضمامه كذلك لاسم آخر واسم ثالث قادم بكل قوة مع تحديات غصون لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. 1500 متر يا مضمرين، 1500 متر ما تفصل عن التويوتا لاند كروزر بيك اب، 1500 متر ما تفصل عن نهاية هذا التحدي الكبير، عن الزعفران، عن الفوز، عن كلمة الناموس الغالية لدى جميع هذا المضمرين المتواجدين والمنطلقين في هذه اللحظات. بدأ التحدي وبدأت الإثارة، بدأت القوة مع تحديات شوشرة. شوشرة يا شوشرة على المركز الأول لهجن الشحانية متواجدة، وهنالك عملية التضمير مع الذهبي سالم بن فاران المري، ولكن في هذه اللحظات الشبل في هذه اللحظات ينطلق مع الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. هنالك التحدي والإثارة مع انطلاقة هقوة. هقوة يا هقوة، انطلقت هقوة في هذه اللحظات على المركز الأول لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري هنالك على المركز الأول، ولكن في هذا التحدي هنالك ثاني المراكز الانطلاق والتحدي المثير مع القادمة. هنالك غصون القادمة بكل قوة مع هجن الشحانية محمد بن خالد العطية، بدأ بالمشاغبة مع تحديات وانطلاقة غصون. هنالك ثالثا شوشرة لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري، ولكن هنالك المركز الأول هقوة يا هقوة، هقوة على المركز الأول، هقوة على مقدمة الشوط، هقوة يا سلام هقوة لهجن الشحانية، وهنالك غصون وهقوة، غصون وهقوة، هقوة على المركز الأول لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن غصون وهقوة، هقوة وغصون. اللحظات الأخيرة، اللحظات الحاسمة، هنالك هقوة على المركز الأول، هقوة على المقدمة لهجن الشحانية. ما خيبت الهقاوي يا الشبل، هاي على المركز الأول. تهانينا لهجن الشحانية، والتهاني كذلك للشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ثاني المراكز كان الوصول مع غصون لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. أما ثالث المراكز فكان الوصول هنالك مع شوشرة لهجن الشحانية مع الذهبي جابر أو سالم بن فاران المري. أما رابع المراكز فكان الوصول مع نبضة لهجن الشحانية وعملية التضمير لدى محمد بن خالد العطية. أما خامس المراكز فكان الوصول هنالك مع قوافي الهجن الشحانية والمضمر محمد بن خالد العطية. مشاهدينا الكرام، لحظات الوصول في توقيت زمني 9 دقائق و4 ثواني و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك
لهجن الشحانية، وكذلك التهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران المري على حصول هقوة على المركز الأول. ثاني المراكز كان التوقيت الزمني 9 دقائق 5 ثواني وجزء واحد من الثانية. ثاني والف مبروك لهجن الشحانية، والثاني كذلك المشاغب محمد بن خالد العطية على حصول غصون على المركز الثاني. أما ثالث المراكز كان الوصول في 9 دقائق 6 ثواني 4 أجزاء من الثانية. ثاني والف مبروك لهجن الشحانية، والثاني كذلك الذهبي سالم بن فاران المري على حصول شوشرة على المركز الثالث. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، سلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من ميدان الشحانية، ميدان التحدي ضمن هذا المهرجان، مهرجان أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. تتواصل منافسات وتحديات سن الإجذاع الخاصة لأصحاب السمو الشيوخ والسعادة ضمن الأشواط المفتوحة. ينطلق على بركة الله سادس الأشواط وسادس هنا مشاهدي الأعزاء في هذه الفترة الصباحية الخاصة مشاهدي الأعزاء لسن الإجذاع. وهنا أيضا شوط القعدان، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع مقدمة هذا الشوط. الرفاع لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني مع الرفاع على مقدمة هذا الشوط. وهنا المضمر حسين بن محمد بن سالم بن سفران المري في المتابعة والتضمير. بينما المركز الثاني أجد خداع لهجن الشحانية ومتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم خداع في المركز الثاني. وثالث المراكز من الجانب الآخر العساس لهجن الشقب ومتابعة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري في المتابعة والتضمير مع ثالث المراكز. المركز الرابع نتابع مشاهدينا الأعزاء في هذه الانطلاقة والمتابعة. هنا الوصول والتقدم من قبل نشوان لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الخامس في هذه الانطلاقة مشاهدي الأعزاء الوصول والتحدي من قبل الكنترول لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. إذن مشاهدي الأعزاء هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى في هذا الانطلاق عبر قناة الريان الفضائية. كما نتابع هنا الشعارات والأسماء المميزة المشاركة في هذا الشوط. نعود مباشرة إلى نشوان من انتشر مباشرة إلى أول المراكز لهجن الشحانية ومتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الثاني العساس لهجن الشقب متابعة المضمر سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري في المتابعة والتضمير. بينما المركز الثالث خداع يتقدم في هذه اللحظة بشعار هجن الشحانية الشعار الأدعم القادم بتحديات خداع في ذات المراكز بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الرابع الكنترول مباشرة إلى ثالث المراكز وإلى المركز الثاني بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري بالشعار هجن الشحانية يتقدم في هذه اللحظات. بينما خامس المراكز في ختام ندانا مشاهدينا الأعزاء نتابع الوعب لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى. الفايف ستار على صدارة هذا الشوط بهذا الاندفاع المميز في شوطنا السادس. نعود إلى المركز الأول، نعود إلى الأمور والسيطرة ما بين الكنترول وكذلك مشاهدينا الأعزاء القادم مع ثاني المراكز القادم بتحديات نشوان لهجن الشحانية والمضمر هنا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا مشاهدي الأعزاء نشوان في المركز الأول. بينما الكنترول في ثاني المراكز بشعار هجن الشحانية
وعملية التضمير والمتابعة لدى جابر بن سالم بن فران المري الشبل يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثاني وثالث المراكز. المركز الثالث وصل الوعب لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فران المري، بينما برشم يتدخل لأول إذاعة في هذا الشوط، يصل بشعار هجن الشقب المملوكة لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني والمضمر سالم بن جابر بن محسن بن جبران. هنا المري القادم مع برشم في المركز الثالث ورابع المراكز. أتابع متوعد هنا مشاهدي الأعزاء، يتوعد الجميع بانطلاقه الكبير والرائع مع المركز الخامس لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. إذا متابعينا الأعزاء بدينا أيضا مع المنحنى الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط نهاية، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بكب تنتظر واحدة من هذه الأسماء المميزة والمشاركة في هذا التحدي الكبير. نعود إلى البداية، نعود مشاهدي الأعزاء إلى الكنترول بدأ أيضا ينطلق بتحدياته، بدأ يجدد الانطلاقات عبر هذه الأسماء الكبيرة. وصل هنا نتابع نشوان مع ثاني المراكز وبرشم في المركز الثالث. المركز الرابع وصل في هذه اللحظة الوعب، وخامسا هنا مشاهدينا الأعزاء يتدخل في هذه اللحظات أرجنت لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم الثاني وجابر بن علي بن جابر بن جرحة بالمري، يصل لأول إذاعة في هذا الشوط مع أرجنت. هذه المراكز الخمسة الأولى. نعود مشاهدينا الأعزاء مع لائحة الكيلو ونصف الكيلو، كيلو ونصف الكيلو عن الناموس أو 1200 يا سلام يا سلام يا هذه الأسماء. الله يا المقدمة الكنترول مع لائحة 1200. ركز يا مضمر الكنترول الشبل جابر بن سالم بن فران المري بالشعار الأدعم الكبير، الكيلو الأخير، الكيلو الخطير. يا سلام، الله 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 الله. الكنترول على الصدارة، ولكن هنا برشم لهجن الشقب بمتابعة سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري، والقادم أرجنت مع ثاني المراكز لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم الثاني وجابر بن علي بن جابر بن جرحة بالمري. ولكن برشم مع بن جبران مع شعار هجن الشقب القادمة بكل قوة في هذا الموسم الكبير. الله يا برشم على الصدارة، برشم مع المقدمة، برشم مشاهدين الأعزاء. ولكن أرجنت يحاول في الأمتار الأخيرة بشعار سعادة الشيخ جوعان جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم الثاني. ولكن هنا مشاهدي الأعزاء برشم مع الصدارة، برشم مع الناموس لهجن الشقب المملوكة لسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني. يقدم هنا برشم سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري، يطير بناموس هذا الشوط. صباح الخير يا بن جبران على هذا الأداء المميز مع برشم. هذا هو برشم مشاهدي الأعزاء، يخطف الناموس، يخطف الفوز والانتصار بدون أي منافس ومنازع. يصل هنا إلى خط نهاية محقق هذا الإنجاز المميز في سباق أمير البلاد المفدى. تهانينا والناموس لهجن الشقب على هذا الفوز، وسلام يا بن جبران سلام. المركز الثاني أرجنت لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم الثاني، وثالث المراكز نشوان لهجن الشحانية المركز الرابع وصل فيه متوعد لهجن الشحانية، وخامسا الكنترول لهجن الشحانية. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا والناموس مرة أخرى إلى هجن الشقب على فوز برشم بالمركز الأول وحصول على السيارة في هذا الشوط. نهني مضمر سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري، والتوقيت الزمني 8 دقائق و59 ثانية و6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حل فيه مشاهدي الأعزاء برشم أو أرجنت لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم الثاني والمضمر جابر بن علي بن جابر بن جرحة بالمري. التوقيت الزمني 9 دقائق وثانية و6 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث وصل في هذه اللحظات مشاهدي الأعزاء مع تحديات شعارات أصحاب السمو الشيوخ
والسعادة في هذه الفترة الصباحية. وصل مع المركز الثاني نشوان بشعار هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، والتوقيت الزمني الذي رافق نشوان إلى خط نهاية 9 دقائق 6 ثواني و8 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. نهني مرة أخرى إلى هجن الشقب على فوز برشا بالمركز الأول، ونهني سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه عبر هذا المهرجان، مهرجان امير البلاد المفدى وسن الاجداع في هذا الصباح وشعارات اصحاب السمو والشيوخ والسعاده. وعلى بركه الله ينطلق الشوط السابع الخاص للبكار اجداع من مسافة 6 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات الباحثة عن الناموس وعن الفوز والانتصار. نبدأ بعد البداية وننطلق مع سيادة بشعار هجن الشحانية والذهبي. سالم بن فاران المري يقدم لنا سيادة على أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز تتقدم فرقاطة بشعار هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا فرقاطة مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث الأسماء وصلت القادمة والمنطلقة على ثالث المراكز القادمة. شروق بشعار هجن المرقاب تتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصلت إنجاز بشعار هجن الغرافة. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي في عملية التضمير مع إنجاز يتقدم على رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت هنا القادمة قارة هجن الشحانية، والمشاقب محمد بن خالد العطية يقدم لنا قارة على خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ونعود مع سيادة على البداية وعلى أول الأسماء من تتسيد هذا الانطلاق المميز. سيادة بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا سيادة على البداية وعلى رأس حربة هذا الشوط. ثاني الأسماء فرقاطة تنطلق وتتقدم بشعار هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا فرقاطة على ثاني الأسماء وثاني الانطلاق. ثالث المراكز وصلت شروق هجن المرقاب تتقدم مع ثالث المراكز وثالث الانطلاق. رابعا من الجانب الآخر قارة وتشن القارة بشعار هجن الشحانية، والمشاقب محمد بن خالد العطية يقدم لنا قارة على رابع الأسماء. خامس المراكز إنجاز هجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي يقدم لنا إنجاز، ولكن حصل تدخل من قبل عنيدة هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا عنيدة بشعار هجن الشحانية. منتصف المسافة مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان تنقضي 3 كيلومترات ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة غيرت إلى البداية وإلى أول المراكز فرقاطة بشعار هجن الشحانية
والمشاقب محمد بن خالد العطية يقدم لنا فرقاطة على أول المراكز. ثانيا سيادة تعود إلى المقدمة هجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري يقدم لنا سيادة على البداية. ثالثا قادمة الشروق بشعار هجن المرقاب تتقدم إلى ثالث المراكز. رابع الأسماء القادمة والمنطلقة على رابع المراكز قارة هجن الشحانية تتقدم بشعارها، ومحمد بن خالد العطية يتقدم في عملية التضمير مع قارة. خامس المراكز من الجانب الآخر عنيدة على خامس المراكز هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، لا جديد على الخمسة المراكز المتقدمة والمندفعة. هنا بدأنا بالمنعطف ما قبل الأخير، لائحة 2 كيلومترات. مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقل لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. سن الإجداع، سن الإمتاع والإبداع. نعود إلى البداية. فرقاطة هجن الشحانية والمشاقب محمد بن خالد العطية يقدم لنا فرقاطة مع هذا الانطلاق المميز والأميز. ثانيا سيادة هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا سيادة على ثاني المحطات. ثالثا قارة هجن الشحانية المشاقب محمد بن خالد العطية يقدم لنا قارة على ثالث المراكز. رابع المراكز انذار وأول إذاعة وأول نداء لإنذار تنطلق على رابع المراكز هجن الشحانية. الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا انذار على رابع المراكز ورابع الانطلاق. خامسا وصلت القادمة والمنطلقة خامس المراكز عنيدة هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا عنيدة على خامس المراكز. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، تويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية على البداية والانطلاق الأول. فرقاطة على البداية، وأيضا قادمة قارة شنة القارة في الكيلومتر الأخير. الكيلو الخطير قارة بشعار هجن الشحانية والمشاقب محمد بن خالد العطية. ثانيا فرقاطة، وثالثا قادمة عنيدة قادمة بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا عنيدة على ثاني الأسماء، ولكن قارة على المقدمة هجن الشحانية والمشاقب محمد بن خالد العطية. عنيدة تحاول اللحظات الأخيرة هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. الشبل والمشاقب اللحظات الأخيرة، البداية عنيدة وقارة على المقدمة والصدارة. قارة شنت القارة بشعار هجن الشحانية والمشاقب محمد بن خالد العطية يقدم قارة تهانينا والناموس من هذه اللحظات لهجن الشحانية على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ونهني المشاقب محمد بن خالد العطية فتهانينا والناموس. ولحظة وصول قارة إلى خط النهاية. ثاني المراكز عنيدة هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم فران المري. ثالث المراكز فرقاطة هجن الشحانية مع المشاقب. ورابع المراكز الشروق هجن المرقاب. وخامس المراكز إنجاز هجن القرافة سالم بن عامر المدهوشي. مشاهدينا ومتابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز قارة. ونهني المشاقب محمد بن خالد العطية 9 دقائق ثانيتين 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية. ونهني المشاقب محمد بن خالد العطية. ثانيا عنيدة بشعار هجن الشحانية 9 دقائق 4 ثواني 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للشبل جابر بن سالم بن فران المري. ثالث المراكز وصلت فرقاطة 9 دقائق
5 ثواني بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للهجنة الشحانية ونهني المشاغب محمد بن خالد العطية، فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم في صباح هذا اليوم الخميس 4 من ابريل من عام 2019 للميلاد. نصف لحضراتكم منافسات وتحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث أننا نتابع في صباح هذا اليوم انطلاق وتحديات هجن أصحاب السمو الشيوخي والسعادة مع سن الإذاع. مسافاتنا هي 6 كيلومترات. نتمنى التوفيق لكافة الأسماء المشاركة في هذا الشوط، شوطنا الثامن الذي أعطت له إشارة البدء بالاندفاع والتحدي هنا على أرضية ميدان التحدي. نبدأ مشاهدينا الأعزاء لنتابع مسار المقدمة ومركز الصدارة، لنعلن تواجد الظبي في المركز الأول. أول الأسماء المتقدمة من هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، من يقدم الظبي في أول مسار وتحدي هذا الشوط، بينما النقلة مع المركز الثاني يتابع وصال اللي وصلت على المركز الثاني من هجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ننتقل للمركز الثالث، وصلت ميعاد تتقدم في هذه اللحظة من هجن الشقب ويضمرها سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. نقلتنا إلى رابع المراكز، وفي المركز الرابع أتابع الوصول من عوايد، بدأت تتقدم على مستوى المركز الرابع من هجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. نقله إلى خامس المراكز، وصول من تبوك في هذه اللحظات لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران في عملية التضمير. هذه نتيجتنا للخمس المراكز المتقدمة مع أول ندى في تحديات هذا الشوط، شوطنا الثامن. الجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة في مسار التحدي مع هذه الانطلاقة ومع هذا المسار الصباح الجميل، بهذه الانطلاقة وبهذا الشوط في هذا الصباح. ما شاء الله تحديات ولا أجمل على ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن في أغلى المهرجانات، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. نعود إلى مقدمة الشوط مع الخمس المراكز المتقدمة لنتابع مسار القمة والبداية. مركز الصدارة هل من تغيير ترى وجرى على مقدمة الشوط؟ أتابع في هذه اللحظات وصال اللي غيرت وصال وانتزعت المركز الأول في هذه اللحظة من هجن الشحانية، يضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، من يقدم لنا وصال في مقدمة الشوط في هذا الأداء المتميز والجميل. هذه لقطة مميزة من قناة الريان الفضائية المتابعة لأحداث هذا المهرجان. يا سلام يا سلام، كافة الزوايا هنا تتواجد بها عدسات قناة الريان لتتابع هنا تحركات هذه الأصايل على هذا الميدان. والشكر للمخرجين المتابعين. يا سلام يا سلام يا سلام، جمالية في عملية النقل هنا على ميدان الشحانية من قناة الريان. المركز الثاني نتابع التواجد من الظبي من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، نقله إلى المركز الثالث. في المركز الثالث وتابع عوايد اللي في المركز الثالث من هجن الشحانية بمتابعة الشبل
جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع هجن الشقب تتواجد مع ميعاد في رابع المراكز، وفي عملية التضمير سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. بينما في المركز الخامس في خامس المراكز تبوك مشاهدينا الأعزاء متواجدة على المركز الخامس لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، يضمرها حسين بن محمد بن سالم بن سفران. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمه، الخمس المراكز المندفعه هنا في هذا الاداء المتميز، ماخذ فارق كبير بينها وبين بقيه الاسماء. ما شاء الله على هذا المنظر الجميل على ارضيه ميدان التحدي. 2 كيلومترات عن خط النهايه، ثلاثيه على خط البدايه نتابعها من خلال هذه المسيره المميزه بقياده وصال الشوط حتى هذه اللحظات، بقيادة وصال حتى هذه اللحظة من أجل شحانية. الشبل يتابع وصال جابر بن سالم بن فاران المري، من يقدم لنا وصال في مقدمة الشوط. ما شاء الله على أداء المتميز والجميل. بينما في المركز الثاني عوايد على ثاني المراكز من أجل شحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ولكن هنا الظبي خطيرة، الظبي من هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتابع الظبي في المركز الثالث. ناخذ اللي في المركز الرابع. بدأ التدخل في هذه اللحظة من تبوك، وصلت تبوك مشاهدينا الأعزاء لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، حسين بن محمد بن سالم بن سفران في عملية التضمير والتدريب. بينما النقلة مع المركز الخامس أنطاكية وصلت أنطاكية في هذه اللحظات من أجل شحانية. وصل المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية لوحة الإعلان ما قبل الأخير 1200 عن خط النهاية. ولكن القيادة هنا نتابعها تغيرت مع عوايد اللي غيرت مشاهدينا الأعزاء من هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. يا سلام، بدأت السرعة والإثارة مع أجواء الكيلومتر الأخير. تحدياتنا النهائية بدأ الانطلاق نحو خط النهاية في المنافسة والتحدي بقيادة وتحديات عوايد. يا سلام يا سلام يا سلام على الأداء الممتاز من هجن الشحانية مع الشبل. في المركز الثاني الظبي من هجن الشحانية بقيادة المشاغب. وفي ثالث المراكز هناك وصال من هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. انضمت في هذه اللحظات المدينة، وصلت المدينة من هجن الشحانية. وصل المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الرابع أنطاكية من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن الظبي والعصا في الابطان. الله، يا سلام يا سلام يا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم الظبي في المركز الأول، من يقدم الظبي في مقدمة الشوط من هجن الشحانية. بدأت تسرع نحو خط النهاية هذه الظبي في مقدمة الشوط. يا سلام على الأداء الممتاز. الله، يا سلام يا سلام يا سلام. الظبي مع الناموس، الظبي مع الانتصار، الظبي مع الزعفران. هذه الظبي من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم الظبي في هذا الصباح، من يقدم الظبي في هذا الشوط. اللحظات الأخيرة الظبي بطلة هذا الشوط. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثاني وصلت أنطاكيا من هجن الشحانية مع المشاغب. وفي المركز الثالث الوصول من المدينة من هجن الشحانية أيضا مع المشاغب. وفي المركز الرابع وصلت عوايد من هجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران المري. وخامسا المركز الخامس وصال من هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه نتيجتنا. لحظات الإعادة لنتابع التوقيت الزمني. هذه الظبي وصلت في 9 دقائق و4 ثواني 7 من الأجزاء من الثاني. تهانينا لهجن الشحانية وتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الثاني من وصلت أنطاكيا وتوقيتها الزمني هو 9 دقائق 5 ثواني 5 من الأجزاء من الثاني. تهانينا لهجن الشحانية وتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما في المركز الثالث من وصلت مشاهدينا المدينة توقيتها الزمني هو 9 دقائق و6 ثواني 3 من الأجزاء من الثاني. تهانينا لهجن الشحانية والتهنئة موصولة للمشاغب
محمد بن خالد بن عبد الله العطية. شوط الختام مشاهدينا الأعزاء ينطلق ويسير بصوت أحد الزملاء. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، تتواصل الانطلاقات هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية ضمن انطلاق خاتمة أشواط هذا الصباح المخصص لسن الإجذاع. مسافتنا مسافة 6 كيلومترات. هذا الشوط مخصص للإبكار، والجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب مرصود ومحضر للفائز بالمركز الأول. مباشرة نذهب إلى الصدارة والقيادة نتعرف على الاسم المندفع منذ بداية انطلاق هذا الشوط. وتابع بيان لهجن الشحانية متابعة محمد بن خالد بن عبد الله العطية في بداية المسار، ولكن ينخطف هذا المركز لصالح الجذابة لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، حسن بن محمد بن سالم السفران حسين بن محمد بن سالم السفران من يتابع هنا في بداية مسار هذا الشوط. المركز الثاني تراجعت هناك بيان لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية. المركز الثالث يشاهد وأتابع تتواجد الجذابة لهجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران من يتابع هذا الاسم في عملية التضمير. نقلتنا إلى رابع المراكز لأشاهد وأتابع انطلاقة الهدة لسعادة الشيخ ناصر بن علي بن أحمد الأحمد آل ثاني إبراهيم بن عبد الله بن إدريس من يتابعها في عملية التضمير. نقلتنا إلى خامس المراكز لأشاهد وأتابع المركز الخامس. هناك الوجود من الحذرة لهجن الشحانية متابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع انطلاقة الحذرة في خامس المراكز. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام نداؤنا الأول للخمسة الأسماء المنطلقة في هذا الشوط، والمسير مستمرة والعودة مباشرة إلى الصدارة وإلى القيادة لأتابع انطلاقة الجذابة التي لا تزال تحتفظ بموقع الصدارة وموقع القيادة وتقود الأسماء المشاركة هناك في بداية مسار التحدي. يتابع الجذابة هنا أو بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني حسين بن محمد السفران من يتابعها هنا في عملية التضمير. نقلتنا إلى ثاني المراكز لأشاهد وأتابع بيان لهجن الشحانية متابعة محمد بن خالد العطية يتابعها في عملية التضمير. نقلتنا إلى الاسم الآخر وإلى المركز الثالث لأشاهد الجذابة لهجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران من يتابع انطلاقة الجذابة في رابع المراكز. النقلة إلى مستوى هناك المركز الرابع لأشاهد وأتابع من تتواجد في هذه اللحظات. القام لهجن البدع محمد بن ثاني بن عبد الله الفضال الهاملي من يتابعها في عملية التضمير. وأتابع في هذه اللحظات التدخل من اللي وصلت هجن البشاير تتدخل هنا. إذا هجن البشاير تتدخل هنا بشعار نعم هجن البشاير متابعة المضمر هذه الذيبة متابعة المضمر عبيد بن محمد الوهيبي العمدة أيضا يشارك هنا مضمر متابع لانطلاقة شعار هجن البشاير شعار أبناء السلطنة اللي رحب هنا في أرضية ميدان التحدي. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام نقلتنا إلى الصدارة وإلى القيادة تابع هناك التغيير اللي طرى ولكن لم تتغير صدارة الشوط، لا زالت تحت أقدام الجذابة لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني حسين بن محمد بن سالم السفران من يتابعها في عملية التضمير. يا سلام يا سلام. أتابع وأشاهد هنا المركز الثاني بيان بشعار هجن الشحانية
محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتابعها في عملية التضمير والوجود من الجذابة أيضا بشعار هجن الشحانية، متابعة جابر بن سالم بن فاران من يتابعها هناك في مستوى ثالث المراكز والمركز الرابع. الوصول الآخر من نوف لهجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي، ووصول من مؤسسة هجن البشاير يتابعون الذيبة بقيادة أيضا العمدة عبيد بن محمد الوهيبي. هكذا النداء الثاني من خلال مسار وتحديات هذا الشوط والعودة مع اقترابنا ودخولنا مع 2 كيلومتر متبقي من عمر هذه المنافسة، من عمر هذه المنافسة بقيادة بيان اللي بدأت تقود المسار، بدأت تقود المسار، غيرت الصدارة لصالحها لهجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتابعها في عملية التضمير. شاهد الجذابة أيضا بدأت تغير في هذه اللحظات إلى المستوى الثاني، تريد أن تبدل إلى الصدارة بشعار هجن الشحانية، متابعة جابر بن سالم بن فاران من يتابعها الشبل، بدلت المسار في هذه اللحظات وانطلقت إلى صدارة الشوط. وشاهد هجن الغرافة هنا يتواجدون عن طريق نوف لهجن الغرافة وسعيد بن راشد الزعبي من يتابع هجن الغرافة، يريد أن يختم هذه الأشواط لصالح شعار هجن الغرافة بعدما افتتحوا الأشواط الصباحية، يريدون أن يختمونها بختام مسكي. يا سلام يا سلام. أشاهد المركز الرابع في هذه اللحظات من وصلت الجذابة لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني، وأشاهد مؤسسة هجن البشاير بدأوا يتدخلون عن طريق الهبيبة، متابعة المضمر عبد الله بن طويرش الوهيبي. يا سلام يا سلام، العودة مباشرة إلى الصدارة وإلى قيادة الشوط. لأتابع هناك الجذابة لهجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران من يتابع الجذابة والوصول من بقية الأسماء. هناك نوف لهجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي، والأمتار بدينا نقلص الأمتار هنا، والتويوتا لاند كروزر بالانتظار. وهناك أيضا تتواجد بيان لهجن الشحانية، متابعة المضمر محمد بن خالد العطية. هجن البشاير أيضا يتواجدون مع مستوى رابع المراكز عن طريق الهبيبة، لكن أعود إلى الصدارة وإلى قيادة الشوط. هناك القيادة عن طريق الجذابة لهجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران. أيضا هناك تتواجد بيان تحاول في اللحظات الأخيرة بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد العطية، لكن الجذابة هي الأقرب إلى الفوز، هي الأقرب إلى الانتصار. سلام وتحية واحترام لشعار هجن الشحانية، وسلام للجذابة، سلام للشبل، سلام أيضا سلام للذهبي. تهانينا وأسعد الله صباحكم هذا الفوز والانتصار. تهانينا لشعار هجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمضمر المتابع جابر بن سالم بن فاران. المركز الثاني من وصلت في بيان بشعار هجن الشحاني محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث نوف بشعار هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي يتابعها. المركز الرابع وصلت طلة بشعار هجن الشحاني جابر بن سالم بن جابر بن فاران. المركز الخامس كان الوصول من منصب لهجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس. وهنا لحظة التوقيت الزمني 9 دقائق بدون ثواني و6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لشعار هجن الشحانية، وتهانينا أيضا هنا الجذابة جابر بن سالم بن جابر بن فاران. المركز الثاني وصلت بيان بشعار هجن الشحانية، توقيت الزمن 9 دقائق 2 و3 أجزاء من الثانية. تهانينا لمحمد بن خالد العطية. المركز الثالث هنا ننتظر وصول نوف بهجن الغرافة بشعار هجن الغرافة، توقيت الزمن 9 دقائق 5 ثواني وجزئين من الثانية. تهانينا لنضمرها سعيد بن راشد الزعبي. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام شاهدنا معكم شوط الختام، والكلمة تنتقل إلى الزميل سلطان بن أحمد السعيدي.
مشاهدينا الكرام، شكرا للزميل نواف بن راشد السعدي، وشكرا لكافة الزملاء الذين تواصلوا بالوصف والتعليق مع تحدياتنا في هذه الفترة الصباحية، مذكرين بصاحبة الشوط الرئيسي الأول حضرت بلشة بشعار هجن الغرافة، مقدمها سعيد بن راشد الزعبي، نهنيهم الفوز